اهلا وسهلا بكم في قناه كل يوم سر. معكم اختكم توتا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصدقائي، هذا الفيديو عباره عن وصفه طبيعيه للتخلص من السعال، الام الصدر وكذلك نزلات البرد. تصلح للاطفال من الرضيع حتى اكبر طفل وحتى الكبار البالغين، وذلك طبعا يختلف حسب طريقه الاستعمال وكذلك كميه الاستعمال. اول شيء في هذه الوصفه نحتاج الى القرنفل. القرنفل يظهر لديكم هنا يحتوي على الكثير من المواد من مضادات الحيوية كما أنه يعني يحتوي على الكثير من الفيتامينات ونتائجه جد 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 فعالة. نحتاج إلى كمية معتبرة يكون كاستعمال ملعقة كبيرة منه، نضعه في إناء. بعد أن وضعناه في إناء، هذا الإناء يغلق. سوف نحتاج إلى مكون آخر الذي هو زيت الزيتون الطبيعي. سوف نقوم بتعبئة الإناء به. يمكنكم استعمال كمية قليلة أو يمكنكم استعمال كمية كبيرة طبعا على حسب الحاجة. أيضا قوموا بملء يعني حوالي 3 أضعاف كمية القرنفل. يمكنكم طحنه ويمكنكم استعماله غير مطحون، لكنني أفضل طحنه بهذه الطريقة. إذا هذا هو القرنفل. سوف نغطيه لأن هذا الإناء زجاجي شفاف ويسمح بمرور الضوء. سوف نغطيه ونتركه ليلة كاملة لكي يبقى في الزيت. بالنسبة للرضع تؤخذ ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم، كما يدهن الرضيع به في الصدر وفي الظهر ويدفى جيدا، يعني لا نسمح بمرور الهواء له. بالنسبة للكبار تؤخذ ملعقة كبيرة قبل كل وجبة، لا نستعمله بعد الوجبات وذلك لنتائج أفضل. كما أننا ندهن الظهر والصدر وندفي هذه المنطقة. النتائج سوف تظهر من أول استعمال. أصدقائي، هذه الوصفة جد جد مجربة وفعالة. إن جربتموها وأعطت معكم نتائج شاركوني بنتائجكم، وأراكم في فيديو قادم إن شاء الله. قبل ذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، وكذلك مشاركة الفيديو مع أصدقائكم. أراكم في فيديو قادم.